السلام عليكم، عيد مبارك سعيد للجميع. معكم أمين. في هذا الفيديو هذا نهضر لكم شوية على كيفاش لا جيستيون ديال ليوتيليزاتور في لابليكاسيون أوماجيس، كيفاش كنكريو لي زوتيليزاتور، كيفاش كناسيغنيو ليهم، كنديرو لهم، كنكريو لي رول ديالهم، كناجوتيو الرول لشاك يوتيليزاتور، ونديرو دي بتي زيكزامبل باش نشوفو كيفاش داكشي كيخدم في لابليكاسيون. يعني نكريو يوتيليزاتور وناسيغني ليه واحد الرول، نشوفو شنو هاد اليوتيليزاتور من يتكونيكتا، من يدخل في السيستم، في اللوجيسيال، شنو اللي غيشوف، شنو اللي ما غيشوف، شنو اللي يقدر يدير وشنو اللي ما يقدرش يدير على حساب لو رول اللي درنا ليه. كاين اللي ما فهمش مزيان هاد لي زوبسيون ديال رول يوتيليزاتور، شي واحد يطلبوا مني ندير فيديو شرح فيه كيفاش كيخدم، وندير دي زيكزامبل. الوغ نبداو بسم الله. عندنا هنايا نسد هادشي هذا، نعاودو من الاول. عندنا هنايا في المنيو عندنا لوبسيون موديل يوتيليزاتور. ملي كتانستالي لابليكاسيون لا بروميير فوا هادشي اللي كيخرج لكم. باغ ديفو عندنا اليوتيليزاتور والمود باس اللي كيجيو مع لابليكاسيون اللي هو روت اوماجيس. كاين في الجيد ديال الانستالاسيون اللي في السيت، هبطتوها تلقاو فيها اليوتيليزاتور والمود باس. عندنا هنايا فلتر، كنقلبوا على ان يوتيليزاتور، يكون عندنا بزاف ديال لي دوني هنايا. سي ديفيسيل ان بتي بو، فهمتي، تقلب هنا بعينك، يعني كدير الفلتر وكتقلب شنو بغيتي باش اكتيف ولا ماشي اكتيف. كاين اللي دي زوتيليزاتور اللي تقدر كيكونوا مكريين ولكن ما كيكونش عندهم، شنو نقولوا ليه، ما كيكونش عندهم، يعني ما واخا مكري لوتيليزاتور تقدر تاكتيفي ولا ديزاكتيفي فوقاش ما بغيتي، يبقى في السيستم ولكن ما يدخلش ديزاكتيفي، يعني بحال اللي مبلوكي. الوغ باغ اكزومبل نكريو دابا واحد، باغ اكزومبل كمال. نو، هنا عندنا الكود ديوتيليزاتور، هذا هو باش كندخلو، هو اللي كنديرو في اللوغين. 4 كاركتير، باغ اكزومبل نخليوه كامل. عندنا لو مود باس 8 كاركتير، نديرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنا نكونفيرميو المود باس، لا ميم شوز. هنا خصك تكري واحد لو رول، ضروري ماشي تكري، تاسوسي واحد لو رول لهاد لوتيليزاتور. لا عارف واش بغيتي تكتبو ديريكتومون ولا كتهزلو. باغ اكزومبل حنا باغ ديفو عندنا لو رول ديال لو روت يوتيليزاتور روت اللي تكريا باغ ديفو، ناخدو هذا. الوغ حنا اسوسينا هنايا لو رول، داكور. نفاليديو لا كرياسيون، سي كريي، ستو ها هو دخل، داكور. نكريو واحد اخر عاوتاني، باغ اكزومبل مين لا ميم شوز، 1 2 3 4 5 6 8 9. ولو رول ناخدو لو ميم. ما نهضر لكم على الرول غير باش نوريكم كيفاش كتكرياو اليوتيليزاتور، من بعد نهضرو على الرول. الوغ عندنا هنا 3، داكور. إلا قلبنا هنايا باغ نو، كتسيليكسيوني الجزء. هنا في هاد البوطون ديال اكتواليزي كيعاود يعمر لك لا شارج، كيشارجي لك لا طابل كامله. بغينا باغ اكزومبل نزيدو ولا كنزيدو، بغينا نموديفيو لا ميم شوز، كتموديفي. هنا في هاد الموديفيكاسيون هي كتخرج لك واش اكتيف و نو، وي و نو. غتبلوكيه، هادشي غنرجعو ليه من بعد. داكور. عندنا هنايا 3 ديال لي زوتيليزاتور. غنمشيو دابا للموديل ديال الرول. الموديل ديال الرول عندنا ان رول كري واحد، غنكريو دابا حنا واحد اخر باش نديرو ان بتي اكزومبل. غنكريو هنا رول غنسميوه رول امين، ديسكريبسيون غندير لا ميم شوز،
وهاد لي بوطون اللي كيخرجوا هنايا هادو هما لي زوبسيون اللي كاينين في السيستيم كاملين، يعني شنو نقدروا نديرو وشنو ما نقدروش نديرو. كيسكو صافي دير شنو نقدروا نديرو وشنو ما نقدروش نديرو. هاد لو رول هذا اللي غنكريي انا دابا من ان اسوسيي واحد لوتيليزاتور، راه هادشي اللي غنماركي ليه هنايا هو اللي غيقدر يشوف. داكوغ، هو اللي يقدر فين يقدر يدخل وفين يقدر يشوف. باغ اكزومبل لي فونت، الا لي فونت ماركيت ليه كونسلطاسيون، راه من غيدير كليك هنا في المنيو غتفتح ليه l'écran ديال لي فونت وغيشوف لي فونت اللي كاينين غيكونسلتي. داكوغ، الا درت ليه كرياسيون وموديفيكاسيون وسوبريسيون باغ اكزومبل، ولا غير هاد جوج الاولين غتفتح ليه، و اون بليس هاد المنيو هذا اللي فيهم كاملين في لي زيكرون كاملين غيقدر يموديفي ويقدر يكريي، مي ما يقدرش يسوبريمي باغ اكزومبل لان ما عندوش لو رول سوبريسيون ديال السوبريسيون. غنديرو هاد البتي اكزومبل هكا غير هاد ثلاثه ديال لي دروا باش تشوفوا شنو كيوقع ملي كيدخل لوتيليزاتور اللي عنده هاد لو رول هذا. الوغ ها هو ديجا كريي لو رول، ها هو فين هو رول امين. غنرجعو للوتيليزاتور غناخدو امين غنموديفيوه غنحيدو ليه لو رول اللي عطيناه قبيله اللي هذا لو رول هو بحال جوج الادمين كيدير كلشي، وغناخدو لو رول امين غنقولو ليه نو امين عنده لو رول امين. داكوغ، ونفاليديو. الوغ غنديكونيكتي وغندخل كوم امين. انا دابا بحال امين. داكوغ، الوغ الا جيت تشوفو شي كلشي لاخر منقدرش ندخل، كلشي هنايا من غير كليون و فونت. معرفتش واش كيبان مزيان في الفيديو ولا لا، ولكن هاد لي دو زوبسيون هما اللي اكتيفي. لي كليون حسبنا هنايا باغ ديفو هي مفتوحه، و فونت حنا عطيناه كونسلطاسيون هادو ما ماركيت والو فيهم. عقلتو هاد لي زوبسيون تحتانيين يعني ما يقدرش يدخل يشوف ستوك. انا كندير كليك ما كندير والو، صا ريبون با. فونت وي ها تفتحات فونت، ها هو يقدر يدخل يشوف لي فونت، يعني لي فونت اللي عندنا هنايا هاد لوتيليزاتور امين يقدر يدخل يشوف لي فونت يفلتري يقلب يدير اللي بغا. ابار يقدر يكريي لا كرياسيون، يقدر يموديفي، يقدر اكtualiser سي توجور، مي لا سوبريسيون اللي عقلتو il a le droit édition هما ما يقدرش يديرهم لان ماشي ابيليتي، ما يقدرش ماشي بحال مبلوكيين، يعني ما عندوش لو دروا باش يسوبريمي اون فونت. داكوغ، غنرجعو دابا ندخلو كوم ادمين. الوغ كتدخل ادمين راك شفتو كلشي عندك. غنجيو لهاد لو رول ديال امين نديرو موديفي ونشوفو شنو عنده. effectivement ما عندوش سوبريسيون وما عندوش édition. داكوغ، الوغ غنعطيوه édition باش يشوف لي فاكتور، وغنعطيوه سوبريسيون باش يقدر يسوبريمي اون فونت، و اون بليس غنعطيوه يقدر يشوف هنايا العبار لي ميزور، يقدر يشوف لي زاشا، يقدر يشوف باغ اكزومبل ستوك. داكوغ، مي ما عندو هاد كونسلطاسيون ديال الاشا والميزور ما يقدرش لا يكريي لا يموديفي لا سوبريمي. ها هما خليتهم خاويين. داكوغ، الوغ هاد لوتيليزاتور امين يقدر نعاود يقدر يشوف فونت، يشوف لي ميزور، يشوف لي زاشا، يشوف ستوك، يوم بلوس الفونت عنده كومبلي، يقدر يكريي سوبريمي يموديفي ويشوف لي فونت لي زيديسيون. جو فاليد ونخش وغندخل دابا بحال كوم امين. داكوغ، اي فوالا كليون سي باغ ديفو هادي ديما كتخرج. achat, il peut consulter mais il peut rien faire. شتي ما يقدرش يسوبريمي، ما يقدرش يموديفي، ما يقدرش يزيد يكري. لي فونت عطيناه كلشي، ها لي زيديسيون لي فاكتور هما كنشوفوهم، يقدر يموديفي، يقدر يكري ستوك حتى هو يقدر نشوفو.
الستوك ما كاينش les options ديال modifier ou créer parce que le stock c'est automatisé. Ou les mesures la même chose. Les consultes qui chauffent ولكن ما يقدرش يبريمي لا يموديفي لا يكري. الوغ شنو هو الهدف من هاد لي رول لي زوتيليزاتور؟ باسكو بزاف ديال الناس كيكون خدام معاهم وناس اخرين في نفس المكازان ما كيبغيش يدخل يشوف باغ اكزومبل سي با ستوك ولا لي فونت ولا يشوف شي حوايج ما يشوفهمش. كيكري ليه يوتيليزاتور يا مود باس غير اللي هو كيعطيهم ليه باش يبارطاجي معاه لابليكاسيون مي كتبقى سور بان كاين شي حوايج اللي مثلا هنايا كونفيدونسيال ما بغيتيش يشوفهم زعما نوتر بيرسون ما كيشوفهمش. سي سامبلومون سا. بون غنعاود ندخل كونروت. داكور هنا دابا كما قلنا لو رول ديال امين موديفيو هادشي اللي عنده. داكور une autre option هي انك تبلوكي تقدر تسوبريمي لا سوبريميتي لوتيليزاتور راه صافي كتمسح من السيستم ولا تقدر تموديفي وديرو تبلوكيه. داكور هو بلوكي خوا روش وإلا خرجنا دابا غادي ندخل كوم امين utilisateur n'est pas actif. D'accord. مقدرش يدخل بلوكي. خوتي هادشي اللي بغيت نوريكم. كانوا الناس سولوني كيفاش كتخدم لوبسيون ديال اليوتيليزاتور مع لي رول. بزاف الناس ما فهموهاش ما عرفوش علاش اكوا سا سير. نتمنى نكون شرحتها. في الغول هاد الموديول غول عندنا بزاف ديال لي زانفورماسيون. عندنا هنايا اربر باش كنشوفو شنو عنده وشنو ما عندوش بلا ما ندخلو هنايا يعني غير من كونسلطاسيون نقدرو نشوفو مثلا رول امين كنشوفو ان لي فونت عنده كلشي بالخضر يعني يقدر يدير كلشي. لي فورنيسور باغ اكزومبل ما عندوش اش عنده غير كونسلطاسيون ستوك عنده كونسلطاسيون ميزور عنده كونسلطاسيون و لو ريست اون روج. اون روج ça veut dire pas droit. هنا tout en vert. علاش؟ لو رول باغ ديفو اللي كيجي مع لابليكاسيون كيجي مع اليوتيليزاتور رول روت او ماجيس. بزاف الناس عارفين يسولوني كيفاش نبدل المود باس اللي كيجي باغ ديفو. هبطتو لا جيد كتلقاو فيها الجيد كتلقاو اليوتيليزاتور روت المود باس روت او ماجيس. سامبلومون كتدخل لليوتيليزاتور كتكلي على موديفيكاسيون لو كرايون و كدير لو مود باس اللي بغيتي كتمسح هذا وكتكتب اللي بغيتي با بلوس. ولا كتمسح اليوتيليزاتور كاريمون من الكامل و تعاود تكري واحد اخر ليك. غير هو خص يكون عندك كاع لي دغوا اون فيغ باش تقدر تدخل لكلشي. اللي ما طيحوش فيه المشكل هو انك تمسح اليوتيليزاتور روت تكري ان اوتر و تعطيه شي رول اللي ما عندوش كلشي. الوغ هنا مشكل تبلوكيتي ما تقدرش تعاود تدخل. خصك تمسح لابليكاسيون وتعاود تهبطها من جديد تيليشارجيها. بون خوتي ما نطولش عليكم هادشي اللي كاين. نتمنى يكون كلير وتكونوا فهمتوا شنو هو لا غولاسيون بين لي رول لوتيليزاتور. والمره الجايه ان شاء الله نهضر لكم على ان اوتر موديل ما عقلتش دابا شكون اللي مازال خصني نشوف شنو اللي مازال ما هضرتش عليه. ما هضرتش باغ اكزومبل على اوفتالمونيك مي اوفتالمونيك سي لا ميم شوز كو كليون. هو عنده ان اكرون موديفي كريي لو ريست و ستوك هضرت عليه فونت هضرت عليه. الوغ كنظن لي فيديو اللي كندير اللي بغى يفهم البوبليسيتي اوسي هضرت عليها. يعني اللي بغى يشوف التوتوريال ديال لو سيت راه يلقى كاع لانفورماسيون اللي بغا. ولا كانت شي حاجه ما مفهوماش على راس العين ان بتي ميساج و سوي كونتاكت افيك. شكرا بزاف.
et à tout à l'heure.